الوغ هاد لا سويت بالنسبة لهاد لا بارتي ديال لي غولي. الوغ لي غولي هنا درنا اونتر بارونتيز كورون فيبل. الوغ إلا لاحظنا الشيما ديال الغولي راه بحال ان كونتاكتور بوبين كي فا كوموندي دي زانتيريبتور. وي الوغ لا ديفيرونس لي كاينة بين كونتاكتور وي بين ان كونتاكتور et un relais. Alors, les contacteurs, ils sont utilisés pour le grand courant, un fort courant. Le courant qui est très important. درنا مثلا في les moteurs. مثلا درنا هنا contacteur pour alimenter le moteur. Ça marche. Et le moteur qui absorbe le courant qui est très important. 5, 6, 7, 10 et ainsi de suite. Le courant كبير. Alors, بالنسبة لي relais كندير لهم في faible courant. شنو هو الفيبل كورون؟ مثلا في لي كارت الكترونيك مثلا بحال هذا سي ان كونتاكتور. هذا سي ان غولي. معرفتش كيبان مزيان. هذا سي ان غولي. الوغ هنا مثلا كتشوف هنا واحد لو مونتاج دايرين عندك هنا واحد الشيما. وي عندك هنا 3 بورن. الوغ بين هاد لا بورن وبين هاد لا بورن مرسوم هنا واحد لا بوبين، يعني هاد مع هذا سي لا بوبين. الوغ من هنا لهنا سي ان كونتاكت كي نورمالمون فيرمي. ها هو كيبان الكونتاكت فيرمي. هذا راه هو هذا جاي من الوسط. ومن هنا لهنا سي ان كونتاكت كي نورمالمون اوفير تستعمل فيهم اللي بغيتي. اون فوا كان اليمونتي لا بوبين هذا نورمالمون فيرمي غادي يتحل، وهذا نورمالمون اوفير غادي يتسد. سا مارش. الوغ عندي لا بوبين اكزاكتومون كيما كنشوفو في هاد الشمع. هذا دابا سي ان غولي. هذا فين كنلقاوه؟ واحد لو غولي كنشوفو فيه هنا واحد alors l'alimentation ديالو alors il peut accepter واحد لو كورون دو 20 ampères ولكن à condition بواحد 14 مثلا فولت دي سي ou bien يعني فولت 14 فولت دي سي c'est-à-dire continu. alors ou bien 20 ampères 125 volts alternatif. AC c'est alternatif. alors هنا سي ان كورون مكيبانش، واخا كيبان هاد 20 امبير كتبان كبيره ولكن خصنا نقارنو مع لا طونسيون. لا طونسيون كي تري فيبل حيت لو برودوي هو اللي كيعطينا لا بويسونس. هادي دابا سي اون فيبل بويسونس. 20 فوا 14 سي اون فيبل بويسونس. بالنسبه لي كونتاكتور كيكون عندنا لو فولتاج مثلا حتى 380 فولت. وي واحد لو فولتاج كي تري امبورطون. Alors le monde, le principe du contacteur, une fois كنسد هاد لو كونتاكت لا بوبين il est alimenté. هاد لو نوايو دو فير غيجبد هاد لوفي هذا. هاد لوفي الوغ الا جبدنا هنايا يدور اوتور ديال هاد لو بوين غيولي يسد لي هاد لو كونتاكت. هنا واحد 220 مثلا ولا 5 فولت ولا 12 فولت ولا 24 ولا 48 سا ديبون لو شيما اللي عندك. الوغ هاد لي غولي مثلا هاد لي غولي الصغار هاد اللي وريتكم ils sont destinés pour les faibles puissances. Alors la commande, un relais, un relais, alors un relais statique. alors là جبت لهنا لا عاود نرجع لهنا. شفنا دابا كونتاكتور، شفنا رولي الكترومagnétique راه بحال هذا فور كورون هذا فيبل كورون. alors les relais ستاتيك c'est-à-dire ما فيهمش ان موفمون. الا لاحظنا بالنسبه لي كونتاكتور ولي غولي كاين واحد ليليمون اللي كيتحرك، واحد لا بوبين اللي كتجبد واحد الحاجه، يعني كاين واحد لو موفمون. الوغ ان غولي ستاتيك هنا ما كيتحركش. الوغ فوز افي هنا ان ترانزستور عنده 3 بورن لا باز. هنا لو كوليكتور و ليميتور 3 بورن ياك. عندي هنا واحد لا بوبين كي فا كوموندي عند لانتيريبتور بور اليمونتي واحد لو موتور. الوغ امتى هاد لا بوبين غادي تولي اليمونتي؟ الوغ لوسكو هاد لو ترانزستور الي باسون، يعني عندي هنا 24 12 فولت غيجي لو كورون ما غاديش يدوز هنا، غيدوز في لا بوبين غيجي لهنا خص يمشي فيغ لا ماس. الوغ كيف امتى غيدوز لهنا؟ الا كان هاد لو ترانزستور باسون. امتى غادي يكون هذا باسون؟ فاش كنكوموندي في لا باز. الوغ لوسكو IB est différent de 0 يعني واحد لا فالور.
Alors le transistor T est passant. Alors lorsque IB, le courant IB égale à 0, T est bloqué. Ça marche? Alors, quand on dit que ça fait de la base, une fois le courant IB est différent de 0, il est passant, c'est-à-dire la bobine elle est montée, le moteur d'em. Oui? Il a بغيت نوقف le moteur كنقطع l'alimentation على هذا il est ouvert يولي هذا ouvert تولي هذه non alimenté non alimenté هذا غيرجع لبلاصتو هادي لو موتور الى éteint. الوغ هاد لا ديود هادي سميناها ديود دو غولي راه ديجا شرحناها فهداك لو مومون فاش كنقطع لاليمونطاسيون على لو ترانزستور هادي لا بوبين هادي il génère un courant كتجينيري كيبلي بحال ان جينيراتور كتجينيري واحد لو كورون. الوغ هداك لو كورون غيبغي يدوز في لو ترانزستور واخا اوفير حيت عندي لا هوت طونسيون غتولي عندي واحد لا هوت طونسيون حيت داك لو كورون la tension au bord de la diode U du T il y a L D du I du T sur dt. Alors la variation du courant fois le temps qui est très inférieur يعني qui tend vers 0 هذه إلا كان هذا tend vers 0 هذه tend vers l'infini كتكون عندي واحد لا haute tension اللي ممكن تدوز عندي في هذا لو ترانزستور. الوغ باش ما نخليش هذيك لو كورون يدوز هنا صحا كنخلي ليه واحد لو شومان كندير ليه واحد لا ديود هنا باش يدوز في هاد لو شومان غيولي يدور هنا يدور لو كورون حتى يتكونسوما بلا ريزيستونس انترن ديال هاد لا بوبين. يعني هاد لا بوبين عندها اون اندكتونس ال بلس واحد لا ريزيستونس انترن هي اللي غادي تكونسومي هداك لو كورون. الوغ المهم باش ناخدو هاد لا ديود هي سي بور بروتيجي لو ترانزستور حيت عندي هنا بوبين شاك فوا لا بوبين اون فوا كتقطع عليها هاد لو كورون تقطع عليها l'alimentation فواحد لو طون كي تري انفيريور هي كتجينيري واحد لو كورون وكتولي عندنا بحال ان جينيراتور اللي هداك لو كورون خصنا نخليو ليه لو شومان فين يدوز سينون ما درتش هادي هداك لو كورون راه يحاول يدوز في لو ترانزستور يقدر يحرق لو ترانزستور. الوغ سا مارش. الوغ هنا سي ان كوموند بار ترانزستور الا بغيت نكوموندي لو موتور كنكوموندي هاد لو ترانزستور صيفط ليه اي بي لو كورون الي باسون هادي خدام ما صيفطش ليه لو كورون الي بلوكي هذا ما خدامش. وي الوغ عندي واحد لابليكاسيون هنا الوغ تشوفوا واحد لابليكاسيون تحاولوا تجاوبوا عليها نفس الشيء الا فيها شي مشكل حتى هي ندير ليها تصحيح. كيبان بزاف لابليكاسيون qui sont très simples juste pour s'entraîner. Alors complétez le tableau suivant relatif au schéma suivant utilisant deux relais. Alors عندي deux relais كاين هذا وهذا لا بوبين ديالو كل واحد لا بوبين ديالو. Pour l'état du moteur M en indiquant dans le tableau A si le moteur est en arrêt, 1 si le moteur en marche ou tourne dans le sens 1, rotation 1, 2 si le moteur tourne dans le sens en marche et tourne dans le sens 1. Alors غنشوفوا عندي هنا لي زيطا ديال لي كونتاكت K1 K2 هما هادو K1 K2. alors إلا كان K1 ouvert K2 ouvert alors اش غيطرا ليطا ديال K1 ديال الغولي الاول هذا الغولي الاول و ليطا ديال الغولي الثاني واش غيكون في تي ولا غيكون في ار غتكتب تي ولا ار ولو موتور غتكتب واش لاغي ولا واحد لو سونس 1 ولا لو سونس 2. alors إلا كان K1 fermé و K2 ouvert اش غيطرا إلا كان K2 ouvert و K1 ouvert K2 fermé اش غيطرا et ainsi de suite. و اشاك فوا غتشوف لو موتور كيدور فواحد لو سونس. الوغ مثلا في هاد الحالة مثلا إلا كان هنا بوزيتيف و هنا نيجاتيف نقولو مثلا هدا هو لو سونس 1 مثلا لو سونس 1 هو فاش كيكون هنا بوزيتيف و نيجاتيف. إلا كان هنا بوزيتيف و هنا نيجاتيف هداك هو لو سونس نيميرو 2. غتجاوبو على هداك ليكزيرسيس إلا فيه شي مشكل نصحوه إن شاء الله في شي فيديو أخرى إن شاء الله. وي alors بالنسبة للترانزستور ديجا هضرنا على الترانزستور. alors une fois نتا غيكون بلوكي ومتا غيكون ساتوري و بيان باسون ساتوري entre parenthèses ممكن نزيدو هنا باسون. alors متا كيكون بلوكي c'est-à-dire équivalent à un circuit qui est ouvert lorsque IB le courant de la base égale à 0. alors متا كيكون le contact transistor
fermé يعني هنا équivalent à un circuit fermé lorsque le courant هنا égal à IB saturation, c'est-à-dire égal à واحد la valeur اللي كيدوموندي هاد لو ترانزستور. وي غنولي ديك الساعة هنا سي ان ترانزستور كيلعب الدور ديال ان انتريبتور كي كوموندي بهاد لو كورون. نصيفط ليه لو كورون راه إلي فيرمي، نصيفط ليه لو كورون راه إلي اوفير. الوغ بحال هاد لي كوموند باش كيكومونديو لي جونيتي لي بارتي كوموند. مثلا بغيت نشعل واحد البوله، ولا لورديناتور مثلا بغيت نشعل بيه واحد البوله، ولا واحد لوطومات بغيت نشعل بيه واحد البوله. الوغ هداك لوطومات غيولي يصيفط ليا غير هاد لو سينيال اي بي. صيفط ليا واحد لو سينيال اي بي راه البوله شاعله، يقطع داك لو سينيال اي بي راه البوله طافيه. عوض ندير لاكسيون ميكانيك بليد ديالي داكشي اللي كنديرو عادي الا بغينا نشعل البوله كندير واحد لاكسيون ميكانيك بليد كتسد داك الانتريبتور ولا كتحلو. هنا لا مبقاش عندنا لاكسيون ميكانيك، ولا عندنا ان انتريبتور كي كوموندي الكتريكمون. وي الوغ عاوتاني اون ابليكاسيون دان غولي ستاتيك. الوغ عندي هنا un relais statique, il est composé à l'intérieur d'une diode d'électroluminescente qui va générer de la lumière. On a un transistor qui va recevoir avec la lumière. Alors, imta le transistor et les passants lorsqu'il reçoit la lumière. C'est un phototransistor. ماشي commandé. Alors هاد لو ترانزستور هذا il est commandé بهاد لو كورون في لا باز. هذا ما عندوش لا باز، هذا عنده لا باز ديالو بحال هاد هي هاد لا لوميير اللي كتجي من لا ديود. الوغ غنشد هذا نديرو في بريز دو كورون. وي ندير هذا في ان بريز دو كورون. هذا سي ان موتور، سي غيجي لو كورون هنا غيدوز في لو موتور في لو ترانزستور، غيدوز في لو موتور غيمشي لو نوتر. ولكن امتى غيدوز لو كورون هنا؟ حتى كيكون هذا باسون. امتى هذا يكون باسون؟ حتى كتشعل هاد لا ديود. امتى تشعل هاد لا ديود؟ حتى كناليمونتي هنا بسانك فولت. وعندي هنا واحد لا ليد اللي غتوريني واش لو موتور خدام ولا لا. عندي هنا واحد لا ريزيستونس دو بروتيكسيون، يعني كنولي نكوموندي هاد لو موتور بسانك فولت. درت هنا 5 فولت لو موتور خدام، حيت هاد 5 فولت لو moteur il est éteint. Alors l'avantage du relais de vie est limité 5 fois supérieur à celle d'un relais électromécanique. هذاك لو relais électromagnétique ولا électromécanique فيه واحد لاكسيون ميكانيك، فيه واحد لابوبين كتسد دي كونتاكت. الوغ هذا احسن من مفيش ان موفمون، فيه جوست لا لوميير اللي غادي تتحرك. الوغ فريكونس دو كوميتاسيون élevée jusqu'à 80 fois par seconde. يعني لا كوميتاسيون يعني هذيك لا فريكونس باش كنسدو ونحلو بار سكوند. هذا ممكن نسد هاد لو ترانزستور ونحلو 80 فوا بار سكوند. الو فونكسيونمون سيلونسيو ما فيهش تبرزيط. ايفيكتيفمون بالنسبه لهاد لي غولي اللي وريتكم قبيله، هذا راه فيه كيدير ان بغوي، كيدير ان بتي بغوي، كتسمع داك لو كونتاكت فاش كيتسد وكيتحل. وي الو compatible avec les environnements sévères, faible puissance de commande. وي الوغ هادشي بالنسبة للكونتاكت، بالنسبة لي غولي ستاتيك.